Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Ana alhamdoulilah. Alors, اليوم حبيت نبارطاجي معكم une petite recette تاع tarte aux fruits très simple et très bonne. Inch'Allah تعجبكم. نبداو بلا pâte, mais avant ça, je tiens à préciser que cette pâte تستعملوها في n'importe quelle tarte. اللي كي حتديريها, que ce soit tarte au citron ولا aux fraises ولا aux fruits ولا aux pommes, n'importe, هذه هي la pâte اللي نستعملوها دائما. دونك انا هذه اللي نستعملها في كل حاجه و جو فوز اسور كو بنينه هايله وسهله ما فيها والو. دوكا بون نعطيكم لي انغريديون. عندنا 125 غرام دو مارغارين, 75 غرام de sucre glace, une cuillère à café de levure chimique, une cuillère à café de vanille et un œuf. تخلطوا كيما راكم تشوفوا المراحل كلش. ولازم تجيكم اون بات مول. لا فارين ديروها بشويه بالعقل حتى تجيكم لاباط تاعكم لازم تكون مول, ما تجيكمش يابسه باش كي طيب لكم ما تجيش يابسه, تجي بنينه, ما تجيش يابسه بزاف وما تجيش هذيك تلقى روحها كامل. دوك تشوفوا كيفاش تخرج. الوغ كي تحطيها في لو مول تاعك تقدري تخليها كومبليت تجيك اون تارت نورمال. انا حبيت ندير اون تارت كورون باش نبدل شويه هذيك لا روتين اللي دايما لي تارت حبيت نبدلها, حبيت نديرها كورون وحبيت نوريكم باش بلا ما يكون عندكم المول ديروها. هنا كي توجدوها في لو مول تاعكم تقبوها بالفرشيطه وتكونوا ديجا سخنتوا الكوشه تاعكم ا 180 دوغري, شعلتوها ديجا من قبل تسخن. كي توجد لكم الكوشه تاعكم تكون سخنت دخلوا لاباط تاعكم طيب. مي ما نقدرش نعطيكم سوا شحال تقعد لكم على حسب الكوشه ديالكم. كاين كوشه اللي 10 دقائق طيبها, كيما انا في الكوشه تاعنا 10 مينوت 12 مينوت طيب. كل وحده والكوشه تاعها, غير تشوفيها بدات تحمر لك من الفوق خلاص عارفي بلي طابت, تجبديها ما تخليهاش تنحرق. هنا on passe à la crème pâtissière. عندنا un œuf, une cuillère صغيرة تاع la vanille, 50 grammes de sucre cristallisé et 50 grammes de maïzena. ديروهم كامل كيف تخلطوهم. هذه لا بروميير ايتاب تاع لا كريم باتيسير. دوك نجوزو لا دوزيام ايتاب. دوكا هذه لا دوزيام ايتاب تاع لا كريم باتيسير. في هاد لا كاسرول عندنا 50 غرام دو سكر كريستاليزي ونص لتر تاع حليب. تحطوهم حتى يسخنوا ماشي حتى يغليو. كي يبداو يسخنوا تحكموا اون لوش ديروها في لا بروميير بريباراسيون. دوك نوري لكم ابري. هنايا كي يبدا يسخن لكم تشوفوا حليبكم سخن تحكموا غراف ديروه في لا بريباراسيون الاولانيه. علاش هاد ليطاب لازم نديروها؟ على خاطرش كاين البيض في لا بروميير بريباراسيون كيما شفتوها. دونك لازم نديروا لهداك الحليب سخون فيها باش البيض ما يطيبناش, وتحركوا بالزربه باش هذاك البيض ما يطيبش. ومن بعد تعاودوا ترجعوها في الكاسرونه وتخلطوا حتى تقل لكم وتولي لكم اون كريم باتيسير. غير تشوفوها تقالت كيما هكا طفوا ليها النار. هذه سي لا ديرنيير ايتاب. كيما راكم تشوفوا ديروا لا بات تاعنا طابت, ديروا فوقها لا كريم كيما حبيتوا. تحبوا ديروا بزاف تحبوش ديروا شويه باسكو تجيكم كوميم اون بون كونتيتي دو كريم. انا درتها كامل, حبيت ندير بزاف. وتشبحوها, تبداو تشبحوا بنيمبورط كيل فروي عندكم في الدار. انا حبيت نديرها او فروي اليوم. نتوما ديروا تحبوا غير لي فريز, تحبوا غير تاع لي بانان, تحبوا اللي عندكم في الدار, ماشي لازم ديروا واش راني دايره انا. هذا مكان وتيطاليوها بهاد لا جولي تشروها من برا. هذه تباع جو سي بلو شحال لو بري تاعها وتيطاليوها من الفوق. فوالا لو ريزولتا فينال. حقنا لا فين تاع لا فيديو. ان شاء الله تكون هاد لا فيديو عجبتكم, ان شاء الله نكون كنت خفيفه عليكم. إلا عجبتكم abonnez-vous, cliquez sur la cloche باش يلحقكم chaque vidéo نحطها. Au revoir et merci.